صاحبي كلمني وقال لي انزلني رايحين نسهر، رحنا قعدنا اداني الكاس قلت له بلاش انا مش بشرب. طلبت عصير ما انا مش بشرب، ما طلعش عصير انا كده بشرب. شايف عصافير ودماغي بتعمل بام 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 يا جماعة أنا مش لاقي تليفوني، يا جماعة بيرن هناك ما تجيبوهولي، يا جماعة سلاحف النينجا طلبوني، يا جماعة أنا شكلي خرجت فوقوني.